هنالك الكثير من الضرائب في بلدنا أكيد. أكيد. نعم. أكيد. نعم. مزبوط، في كتير ضرائب، خصوصي في سكان القدس بدفعوا كتير ضريبة صحيح. لإسرائيل، فنعم. احنا عندنا يعني في دولة فلسطين كل ضرائب محسوبة على كل شيء، يعني يمكن المواطن ما بحس فيها بس هي بتكون انه موجودة اصلا مع البضاعات ومع الاكل وكل شيء واحد بصرف عليه. فيعني انه راح احكي لا، لانه ما بنحس فيها على اساس هي تدفعها زيادة، بس هي موجودة. فبس راح احكي لا انا في رأيي. نعم. صراحة نعم. ما في أكثر منها أنا بقول. أنت شو بتحكي؟ هنالك الكثير من الفقراء في فلسطين أكيد. فيه صح. نعم. أكيد نعم. نعم صراحة فلسطين عشان الاحتلال الأخرى موجود كثير فقراء عشان المسجين. أنا برأيي إنه كل مجتمع بيكون مقسم لطبقات، وأكيد في زي ما في فقراء في أغنياء، فنعم في فقراء. مع الأسف يعني إنه لأنه ارتفاع نسبة البطالة وغير هيك إنه في ناس كثير بتلاقيهم مشردين ومش ملاقيين حالهم، فممكن يكون نعم. نعم. مش وسط؟ لا ما في، يا نعم في- يا لا. في. نعم. بس في نعم. في نسبة كبيرة من الفقراء. هنالك الكثير من الأثرياء برضو، هاي مش راح تزبط مع هذيك. الأثرياء تقريبا 10%، فلا. تقريبا. يعني في عنا طبقة برجوازية ولا لا؟ أكيد. نعم. برضه موجودين بكميات خصوصا في فلسطين، يعني حتى لو انها دولة محتلة في ناس بتواجه هذا الاحتلال وبتطور نفسها لأبعاد كثيرة. أنا نفس جواب السؤال الأول اللي قبله، إنه زي ما في فقراء في أثرياء، فنعم. طبعا يعني احنا في مجتمعنا في ناس انه اشتغلوا على حالهم، في ناس اسسوا حالهم، ويعني ما شاء الله عليهم يكونوا لموا مصاري مناح وصاروا اثرياء، فطبعا هناك موجود. نعم. نعم. نعم نعم. أم لا؟ نعم. يحظى المال بمرتبة بالغة الأهمية في مجتمعنا. أكيد. له دور كبير. طبعا. موافق أم غير موافق؟ انا غير موافق. يعني إلى حد ما هو شيء كثير مهم. هو نص نص، في هيك وفي. يعني بصراحة أكيد. مزبوط، يعني تقريبا معظم الناس مهتمة كثير بالمال. مزبوط، موافق. انه طبعا المال اشي كثير مهم في حياة الواحد ومرتبته الاجتماعية، في ناس كثير بتطلعوا على اساس كيف واحد مع مصاري، هي مش كل شيء في الدنيا، بس انه اكيد لها مرتبة كثير مهمة في حياتنا، فانا موافق. موافق. موافق بشدة. جدا. هنالك الكثير من اللامساواة في فلسطين. مش بالضرورة إنه جميعهم، يعني نص هيك ونص هيك، في ناس عندهم مساواة وفي ناس لا. وأنا بأيدك في هذا القرار. موافق. في لا مساواة. بصراحة اللامساواة في فلسطين قليلة جدا، فممكن تلاقيها بين السلطات إنه واحد هوية زرقاء أو هوية ضفة عشان الاحتلال، بس بالأفراد نفسهم في مساواة، يعني بفرقوش هذا هوية زرقاء هذا ضفة، عادي بنضل أصدقاء وأولاد بلد. يعني في نوعا ما. في مساواة. غير موافق. انه يعني الواحد ما بيقدرش يحكي اكيد فيش لا مساواة ولا مساواة، يعني الناس في فلسطين الكل بيعامل بعض على اساس انه اخوة وانه زي اخوه واخته، فانه اكيد في مساواة يعني بين الاشخاص والافراد، فبين الافراد والاشخاص انا بحكي موافق. غير موافق. سؤال شوي يعني. في عنا لا مساواة، كثير لا مساواة. أنا بقول في كثير في كثير موافقة، لأنه ما في لا مساواة عنا.